القادر المقتدر القدير، المؤمن السميع والبصير. أنت المتين الطاهر القهار، أنت الكبير الواسع الجبار. ندعوك ربي بالأسامي الحسنى وما حوت من جمال المعنى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد، فهذه منظومة بأسماء الله الحسنى نظمتها الدكتورة كاملة الكواري وفقها الله قائلة: يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا رحمن يا رحيم. أنت الحليم العالم العليم، أنت الحفيظ الحافظ الأعلى العلي. أنت المليك الملك المولى الولي، الأكرم الكريم والرزاق، والبارئ الخالق والخلاق، الخالق والخلاق. القادر المقتدر القدير، المؤمن السميع والبصير. يا حي يا قيوم يا وهاب، يا بر يا لطيف يا تواب. أنت العفو الشاكر الشكور، الطيب الغفار والغفور. أنت المتين القاهر القهار، أنت الكبير الواسع الجبار. أنت الكبير الواسع الجبار، والمتكبر السلام والحميد، والمتعالي والمحيط والشهيد، والحكم والحكيم والحسيب، والحق والمقيت والرقيب، والأحد القدوس والخبير، والواحد السبوح والنصير، والأول العظيم والقوي، والآخر المبين والغني، والظاهر الإله والحفي، والباطن الودود والحي، والباسط المنان والمصور، والقابض المقدم المؤخر، والوارث الفتاح والمهيمن. أنت العزيز والمجيد والمحسن، والشافي والرفيق والوكيل، والمعطي والجواد والجميل، والمعطي والجواد والجميل. أنت القريب والمجيب والصمد، والوتر والرب الرؤوف السيد. ندعوك ربي بالأسامي الحسنى وما حوت من جمال المعنى، لتعطينا أكمل المرامي، ولتمحو عنا جملة الآثام، ورقنا في درجات الخير، وجنبنا دركات الضير، وجنبنا دركات الضير.